السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته شباب. جيسبر ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير. جو سي بيان بلي غبت عليكم فلاشين ياك بو علي. مرحبا بكم اليوم في فيديو جديد وموضوع جديد. الموضوع ديال اليوم هو الراكوردمون سيركولير سامبل. اون فيت هذا سيتي واحد ليكزيرسيس ديال واحد ليكول على برا في لا فرونس بالضبط، وستاندو هو اون فيت كنت ديجا بارطاجيت معكم في لاشين بليتو في لو جروب سوطوب، وقلنا لكم قبل بلي غنحاولوا نخرجوا الصومبل مي ما شفت الناس حتى شي واحد ما انتريسي بهذا صافي بقات الامور بحال هكا. دابا اليوم جات لوكازيون قلنا فوالا ديكو دابا بدات تقرب الفتره ديال الامتحان ديال الدراري كيقراو سوا في بروميير اني ولا دوزيام اني في لا توبوغرافي، دونك قلنا سي لوكازيون باش نشوفوا كاملين ونحاولوا نخرجوا. واخا صراحه انا بيني وما بين التيور صافي لونطون باسكو تقريبا شي 9 سنين دابا هكاك، ما على اي ان بتي ريشيرش هذا كنحاول ان شاء الله نخرجوا ليكزيرسيس. داكوغ دونك بالنسبه للمعطيات اللي عندنا عاطينا انجيزمون بي 2 بي 1 هو هذا بي 2 بي 1، وعاطينا لو غايون هو هذا ار، وعاطينا لي كوردوني اكس واي ديال لو بوين بي 2 مع لونغل او سونتر سي. داكوغ مي قبل ما نحاولوا نشوفوا لي كيسيون ما عندي ديجا في الاخر في التليفون، غنحاولوا نتعرفوا على بعض لي موتيكين اللي غتبقاو تصادفوهم في لي راكوردمون. داكوغ غنبداو باول حاجه اللي هي لونغل سونتر. دونك هي كنرمزوا لها بالسي، انا كنجي في السونتر، وكاين عندنا واحد لونغل واحده اخرى هي لونغل او سومي. الى برولونجينا هاد لا لين هاد لا لين هو برولونجينا خرج هنا، وهاد لا لين برولونجات هنا، تبع عندنا واحد لونغل بحال هاد الشكل. بغيت نرسمها دابا، دونك كتجي بحال هكا فوالا اس، كنرمزو لها باس، هي لونغل او سومي. داكوغ عندنا اونكور ولا نحاول نحطو هنا. قلنا كاين هاد بي 1 بي 2 ستان الينيومون دروا، كنرمزو له ا دي الينيومون دروا فوالا كيخرج نيشان اللي هو هذا نفسو ا دي الينيومون دروا. فوالا هادو فاش لانترسيكسيون ديالهم هما اللي كيعطينا لونغل او سومي. فوالا هي هادي تري بيان اس. داكوغ عندنا هاد لي بوين هما هادو كنسميهم لي بوين دو طونجونس. بوين دو طونجونس فوالا. من هنا حتى لهنا هاد لابارتي هادي اس بي 1 ولا اس تي، حنا غالبا غتلقاو نتوما بليتو في با في لي كور ولا في ليزيز هنا تي هنا تي بريم، دونك كتلقى اس تي بريم. هادو هما لي طونجونت فوالا تي لي طونجونت، لان هذا هو الممس لهاد لاط، تصور معايا دابا كانت واحد السيركل فوالا بحال هكا فوالا كيكون داكشي سميناه طونجونت، كيكون ممس لهاديك السيركل فواحد ان سيرتان بوان، وهادو علاش كيتسموا هادو لي بوين دو طونجونس. داكوغ دونك شنو مازال لنا؟ عندنا لو رايون ار فوالا، قلنا هادي لونغل او سومي. كيكون عندنا عاوتاني هنا فوالا هادي لا كورد، وعندنا ديفلوبمون او لا لو ديفلوبي اللي هي هاد لا بارتي ديال لا كور. داكوغ دونك تقريبا هادو هما لي زيليمون اللي عندنا. خلاص هادو هما لي بوين اللي غنحاول امبلونتي ولا اللي كنبغيو نخرجو لكم لي زيليمون دامبلونطاسيون ديالهم اللي كيكونوا عندنا في لاك. فوالا دابا نمشيو ليكزيرسيس ديالنا، نحاول نحيد هادو كاملين، انا ما عندي ما ندير بهم، انا غير كان فقط مقدمه انكم ما تبقاو تلقاو هادشي فوالا تري بيان. دونك ماشي مشكل نخليو هذا
الوغ غنمشيو لاول كيستيون اللي عندنا. كما قلت هاد لو دوفوار ديجا حطيت لو دوفوار كله في الاخر. هو دونك ها هو يبان لكم هنايا لو دوفوار هو هذا، ما عرفتش يبان لكم مزيان ولا لا، على اي راه كاين في الجروب ديال سوطو. دونك بالنسبه لاول كيستيون اللي كاينه ولا لو طرافاي دوموندي ديتيرميني لي كوردوني ديال سي. وعلى بالكم بلي هاد لو جونغ ديال لي كيستيون كيمشيو اونشين يعني متسلسلين، يعني الا ما خرجتش لي كوردوني ديال سي ميمكنلكش تخرج باقي لي كيستيون. Très bien. Donc la question هي déterminer les coordonnées du point C. باش غنخرجوا les coordonnées du point C. Donc déjà كاين واحد لا ريلاسيون اللي هي فيجي نحاول ندير معكم. دونك كنقولوا انا ناخذ على سبيل المثال سي. دونك x de C شنو كيساوي؟ داكور. هما ديجا عطينا لي كوردوني ديال لو بوين P2. دونك هو x ديال P2 زائد شنو؟ زائد المسافة الفاصلة ما بين P2 و C اللي هي R لو غايون ها هو زائد D P2 C فوا شنو؟ فوا سينوس ديال الجيزمون P2 C. دونك باش نخرجو لي كوردوني ديال لو بوين سي كيخصنا ليكس ديال P2 خصنا لا ديستونس ما بين P2 و C خصنا بيان سور الجيزمون P2 C. داكور. دونك بالنسبه لهاد المعطيات راهم عندنا ديجا هاد اكس ها هو ديجا كاين، لا ديستونس قلنا هي ار هي كاينه، بقى خاصنا الجيزمون P2 C. هاد الجيزمون P2 C غنحاول نرسمو هنا. دونك ملي كنقول الجيزمون P2 C يعني ان P هي لوريجين و C هي ليكستريميتي. داكور. تري بيان. غنرسمو. هذا هو لو نورمال. نحاولوا قبل ما نطرق للجيزمون نحاول نعرفوا شنو هو الجيزمون. داكور. دونك التعريف ديال الجيزمون تيقول لك الجيزمون هو واحد لونغل محصوره ما بين لاكس ديزيغريك بوزيتيف اللي هو هذا اللي قلنا اللي هو لو نورمبير، لاكس ديزيغريك بوزيتيف او لا لو نورمبير الى لا ديريكسيون دو لا فيزي هي هذه الزاويه. فاش نقول مثلا جيزمون بي دو سي هذه هي لا ديريكسيون دو فيزي وهذا هو لاكس ديزيغريك بوزيتيف. دونك لونغل ديالنا هي هذه. داكور. تري بيان. هذا هو الجيزمون بي دو سي. قلنا لو جيزمون هي لونغل فورمي ما بين لاكس ديزيغريك بوزيتيف و لاكس دو لا ديريكسيون دو لا فيزي. داكور. تري بيان. حنا شنو عطينا هما؟ عطينا الجيزمون بي 2 بي 1. الجيزمون بي 2 بي 1 مرسوم. قلنا بي 2 هي لوريجين و بي 1 هي ليكستريميتي. دونك هذا الجيزمون نديرو بسهوله بي 2 بي 1 هو هذا. فوالا بي 2 بي 1. تري بيان. دونك حنا قلنا خاصنا جيزمون بي 2 سي. لاحظ معايا هنا ملي كنبرولونجيو هاد لاين هنا شنو كتولي عندنا هاد من هنا حتى لهنا 200 غرام. تري بيان. هي هادي هاد لالينيومون هو مع هاد الرايون. هاد الرايون كيكون ديما بيربونديكولير على هاد الطونجون. داكور. دونك هنا عندنا زاويه قائمه تكون هي هنا وهي اللي نفسها هنا. هنا عندنا نصون. تري بيان. شوف معايا من هنا هنا شحال كاينه 300 ياك. هي نورمالمون كاينه دو ميثود باش تخرجها. كاينه 300 غرام. تري بيان. دونك الجيزمون بي 2 سي شنو هو؟ هو الجيزمون سي هو الجيزمون هذا كله هو بي 2
بي 1 داكور. وهذا اللي يسموها بي 2 بي 1. من هنا على حسب التعريف هي الزاويه المحصوره ما بين لاكس فيزيبل بوزيتيف ولا ديريكسيون دو لا فيزي هي هذه، وعندنا لوريجين هو هذا الاكستريميتي هي هذه. دونك هاد الزاويه كلها من هنا ودور حتى لهنا داكور. تري بيان. هي اللي يسمو بنا بي 2 بي 1 ناقص شنو؟ اللي خاصها غير الزاويه هذه. دونك هذه كاينه يسمو عندنا معطى، وهذه قلنا هنا عندنا 200 هنا 300 وهنا 100. دونك هي 300 موان 300 تخي بيان شحال كتساوي. دونك قلنا هذه عندنا 359 300